وي اللي كيف قريتو من لا مينياتور ديال لا فيديو اولا من العنوان، اليوم جينا باش نتكلموا على سكودا اوكتافيا جديده ديال 2022 اللي حاليا يلا دخلت المغرب. يعني في بعض الوكالات، باقا ما كايناش في كاع الوكالات ديال المغرب، ما كاينه في البعد ديالهم. واللي في هاد لا فيديو غادي نحاولوا باش نتعرفوا على كاع لي زانفورماسيون عليها، على لي فيرسيون اللي كيدخلوا عندنا المغرب، واللي اهم حاجه الثمن ديالها عندنا هنا في المغرب، واش زاد واش نقص. هادشي كامل غادي نتعرفوا عليه في هاد لا فيديو، اللي خليكم معنا في لا فيديو حتى الاخر باش تعرفوا على كاع لي زانفورماسيون على هاد سكودا اوكتافيا جديده، اهم حاجه الثمن ديالها عندنا هنا في المغرب. اللي خليكم دابا مع البدايه ديال هاد لا فيديو قبل ما نتعرفوا على هاد السياره. السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالنا اوتو كا ال. اللي مازال ما كيعرفناش، حنا قناه متخصصه في كل مواضيع السيارات، اي موضوع كيخص السيارات حنا كنتكلموا فيه في هاد لاشين. يعني الا كيعجبك هذا المجال ديال السيارات، كتبغي تعرف دي زانفورماسيون جداد على هذا المجال، سواء اثمنه جداد، سواء دي بروموسيون، سواء سيارات دخلوا جداد المغرب، فشارك معنا في لاشين باش ديما يبقى يوصلك الجديد على هذا المجال ديال السيارات. واللي ما تنساش تخلي لي لايك هي اللي كتشجعني اكثر، لايك هي اللي كتخليني نحط لكم فيديوهات اكثر. فالا بغيتوا دائما الجديد خليوا لي لايك، وانا حاليا راه غنبقى نحط لكم فيديو كل نهار، حتى حتى الله ما يزقل في هذا المجال ديال السيارات. وبزاف ديال السيارات دخلوا جداد المغرب، وكاينين بزاف ديال لي بروموسيون صراحه في هذا راس العام، وانا غادي نحاول ندير لكم لو ماكسيموم ديال الفيديوهات باش كلشي يستافد. اللي عنده شي سؤال ولا شي استشاره بغا مني، مرحبا، غير يخلي لي السؤال ديالو تحت في لي كومونتير، اولا اللي بغاني ندير شي فيديو على ودو يخلي لي السميه ديال لا فيديو او السميه ديال السياره اللي بغاني نهضر عليها. ومرحبا بالجميع، هاد لاشين ديالنا كاملين غير باش نستافدوا منها حنا كاملين، واللي بغى شي حاجه مرحبا. المهم اللي غير سمحوا لي طولت عليكم شويه في البدايه ديال هاد لا فيديو، ما غير كاينين شي امور خاصنا نوضحوهم كيف كنقول لكم ديما. اللي في هاد لا فيديو ديال اليوم جينا باش نتكلموا على سكودا اوكتافيا جديده، اللي صراحه في لاكام ديالها باش نكونوا صريحين، في لاكام ديالها هي ارخص وحده فيهم. يعني في دوك السيارات اللي في ميم كام ديالها راه هي الرخيصه فيهم، وهي احسن وحده، حيت فيها موتور ديال فولكسفاغن، يعني موتور ديال الالمان، اي بزاف ديال لي زافونتاج اخرين اللي غادي نتعرفوا عليهم في هاد لا فيديو. اللي بلا ما نطولوا بزاف يلا باش نبداو نتكلموا على هاد السياره. اللي اول حاجه خاصنا نتكلموا عليها هي الديزاين. فالصراحه انا ديما ما كنهضرش على الديزاين، كيف كنقول لكم ديما الاذواق لا تناقش، مي فريمون هاد النوبه بغيت نهضر على الديزاين، حيت الصراحه كيف كيقولوا الديزاين ديال هاد السياره مصروع، ديال بصح مصروع. حيت شحال هادي الا كنتي كتشوف سكودا اوكتافيا قديمه كتبان لك طوموبيل، يعني ماشي شي وحده اللي فاخره، كتبان لك ديال الفئه الاقتصاديه. واخا سكودا كتكون كتبان لك من القدام كتبان لك شي طوموبيل فيها دي ماتيريال اللي ماشي شي جوده عاليه. مي بون حاليا ملي ولينا كنشوف في هاد لا فيرسيون جديده كنشوفوا طوموبيل اللي واعره ديال بصح، كتبان لك الجوده ديالها غير ملي كتشوفها. وعاد ولا فيها واحد لو لوك اللي اغريسيف بزاف، ولا كتبان الطوموبيل متوحشه بزاف، ولا كتبان سبور اكثريه من القدام، واكثريه الا كانت في لا فيرسيون توت اوبسيون اللي كيكونوا فيها لي جون ديال 18 فريمون كتبان واعره بزاف. هنا كتبان لنا الخدمه ديال سكودا خدمات على هذا الموديل مزيان، حيت اصلا تمشى ليها بزاف واكثريه في المغرب. الناس ديال السوس راه كاملين تقريبا كانوا كيشريوها، كاع اللي عنده داك البيدجي كان كيشري هاد الطوموبيل، حيت فريمون تستاهلوا طوموبيل اللي براتيك بزاف وكتنفع بزاف، يعني فيها بزاف ديال لي زافونتاج زوينين. اللي هادشي اللي نقدروا نقولوا من ناحيه الديزاين، فبيرسونيلمون الديزاين ديالها عجبني بزاف وجاني زوين، هي احسن وحده في لاكام ديالها مقارنه مع الثمن ديالها بشحال هي كتخرج حاليا. صراحه ثمن اللي زوين. اللي هادشي اللي نقدروا نقولوا من ناحيه الديزاين، فكاين اللي غادا تعجبو وكاين اللي ما غاداش تعجبو، مي انا متاكد الاغلبيه غادا تعجبو من ناحيه الديزاين. وكيف كنقول لكم في الاخر الاذواق لا تناقش. دابا نمشيو للقلب النابض ديال هاد السياره، اللي بقى فيها ميم موتور ديال لا فيرسيون اللي قبل. عند صراحه موتور اللي زوين ما فيهش شي مشاكل صراحه. كاع لي موتور ديال فولكسفاغن اكثريه دو لي دي اي صراحه زوين وكيتجبدوا غير بالخير، اكثريه هاد الاخرين كيبقى موتور ديال 1500 درهم في الضريبه. مي راه كيكون عندك موتور اللي كيدوم واحد المده طويله، يعني ماشي شي موتور اللي غادا تضرب به يعني واحد 5 سنين وبدا مشكل من هنا. بالعكس كاع هادشي معروف على السيارات ديال الالمان، الا كنتي كدير لها غير لونتروتيان ديالها في الوقت راه غادا تدوم لك لواحد المده خياليه، غتدوم لك لواحد المده طويله. تقدر الطوموبيل تولي كتبان عندك قديمه وما توصلش بها للميكانيك. علاش؟ الا كنتي كدير لها لونتروتيان ديالها في الوقت. واكيد السيارات ديال الالمان راه مشهوره عليهم كيصبروا بزاف للتكرفيص، ولكن كيبغيو حاجه وحده لونتروتيان. كاع السيارات كيبغيو لونتروتيان، مي هاد السيارات ديال الالمان راه معروف عليهم كيصبروا. هي ماشي السياره ديال الالمان، مي كيبقى فيها موتور ديال الالمان اللي هو 2 لتر دي اي، اللي هو ميم موتور اللي كاين في فولكسفاغن. عند فولكسفاغن هي شاريه بزاف ديال الشركات اخرين. المهم راه نقدر نكون كنجيكم كنهضر بزاف ولا شي حاجه، ولكن انا والله الا غير عفوي كنبغي كاع المعلومات نوصلهم لكم. ما كنبغيش يعني نقول لكم راه الطوموبيل راه فيها هذا الموتور كتخلص 1500 درهم ضريبه.
صعيب وصافي. لا كنبغيكم تعرفوا كاع لي زانفورماسيون باش اللي باغي يستافد اولا اللي باغي يشري هاد السياره توصلوا المعلومه كامله. وهادشي اللي نقدر نقول. الا كان عندكم شي تعليق ولا شي حاجه خليوه لي، ما كاينش المشكل، راه مرحبا باي سؤال ولا اي يعني كيفاش كيقولوا لها انتقاد. المهم ما علينا، اللي هاد الموتور اللي كيجي في هاد السياره كيف قلت لكم نفسه اللي كان في لا فيرسيون اللي قدم، اللي هو 2 لتر تي دي اللي كيعطينا القوه ديال 143 د الخيل. اللي هاد الموتور كيتستعمل في بزاف ديال السيارات كيف قلت لكم، كيتستعمل في الغولف، كيتستعمل في الجيتا، كيتستعمل في السيات، يعني السيات يعني ليون، كيتستعمل في بزاف ديال السيارات اخرين. اللي يعني لافونتاج ديال ان كيكون موتور كيتستعمل في بزاف ديال السيارات، نهار غادي تحتاج شي بياسه ما غاديش تلقى المشكل، يعني ان فوا غتحتاج شي بياسه غادي تلقاها ديسپونيبل وبانسب ثمن ممكن. يعني ماشي غيكون واحد الثمن اللي رخيص كاع بزاف، مي راه غادي تلقاها ديسپونيبل. واكيد غادي تلقى البياس موجود في القديم وفي الجديد، حال السياره اللي كتستعمل الموتور ديالها في بزاف ديال السيارات. واللي هذا هو لافونتاج الزوين ديال هاد السياره. واللي بهذا الموتور هاد السياره كتعطيها الدوله 8 ديال يشوفوا، اي انها كتخلص 1500 درهم في الضريبه، اللي صراحه ضريبه اللي ريزونابل بالنسبه لهاد السياره. يعني راه ماشي شي سياره عادي يعني اللي كتمشي بالشويه ولا شي حاجه. هاد الموتور اللي كاين في هاد السياره راه في الطوموبيلات يعني في الكولسات راه كاينين الناس اللي وصلوا به حتى ل 240 كيلومتر في الساعه. يعني راه موتور اللي كيجري ديال بصح، ماشي شي موتور يعني كتقول لي شي موتور انسيت ولا شي حاجه، راه كنهضروا على موتور 2 لتر ديال فولكسفاغن. يعني فريمون موتور اللي زوين بزاف، ما غاديش يحشمك في الطريق، ما كاين لا طلاعي لا والو، طلاعي ما غاديش تلقى فيهم مشكل. بغيتي تدوبل شي طوموبيل غادي يقول لك انا معاك. يعني موتور اللي كيجري ديال بصح، غادي تشد بهاد الطوموبيل يعني غادي تمشي بها في لوطوروس غادي تشد بها 160 170 180 طوموبيل، غادي تكون معاك ستابل في الطريق، ما كاينش المشكل، غادي تلقاها باقا ثابته. اما في دوك السرعات ديال 120 130 راه كاع ما غادي يبانوا لها الطوموبيل، غادي يجي شي حاجه اللي عاديه. يعني هذا الشيء علاش هاد الطوموبيل كتخلص 1500 درهم في الضريبه. يعني راه ماشي كتخلصها غير هكاك، غير جا وعطاوها 1500 درهم في الضريبه، ففريمون تستاهل. بيرسونيلمون كتجيني هاد الطوموبيل تستاهل 1500 درهم في الضريبه. اللي في هاد السياره تقريبا السرعه ديالها القصوى محدده الكترونيا في 210 كيلومتر في الساعه، ما هي راه قادره تفوت 210 كيلومتر في الساعه. الشركه حفظا على السلامه ديال الركاب ديال هاد الطوموبيل كتحبسها في 210 كيلومتر في الساعه. اما بالنسبه لا كونسوماسيون فكيف قلت لكم هاد الموتور كيجري بزاف. يعني الا كنتي كتجري به راه اكيد غتكون عندك كونسوماسيون اللي طالعه شويه، ما الا كنتي كتمشي بها واحد السوغان اللي نورمال كتمشي بها بشويه راه غتكون عندك كونسوماسيون اللي ايكونوميك. اللي بالنسبه لا كونسوماسيون ديال هاد السياره كتراوح ما بين 4.5% واللي كتقدر توصل حتى ل 7.5%. يعني اكيد الا كنتي هاد الطوموبيل كتجري بها بزاف، مثلا دخلتي بها لوطوروت غادي بها ب 210 200 راه اكيد غادي تكون عندك كونسوماسيون اللي طالعه. ما الا مشيتي بها في لوطوروت مثلا غادي ب 120 ولا 130 بحال هكا 120 130 راه غتكون عندك كونسوماسيون ما بين 4 5. يعني كتعتبر طوموبيل اللي ايكونوميك، ماشي شي طوموبيل اللي كتستهلك بزاف. اما بالنسبه لابواط فهاد السياره ممكن تجينا بلابواط فيتاس اوتوماتيك او لا بواط فيتاس مانيوال عفوا. مي كيف قلت لكم فحال هاد السيارات من الاحسن تاخذها اوتوماتيك، حتى دي طوموبيل اللي كتكون عائليه وكتكون براتيك بزاف، يعني غتكون كتخدمها بزاف، من الاحسن تكون اوتوماتيك باش كتهنى من داك بروميير دوزيام. وعاد هاد السياره معروفه بالجوده ديال لابواط اللي كتجي فيها اوتوماتيك، لابواط دي اس جي، فراه من احسن لي بواط في العالم، يعني ما غاديش تلقى فيها مشكل. واللي حتى الشكل ديال لابواط راه ما بقاش شحال هادي، يعني فيها بواط اللي عاديه، دابا ولات فيها لابواط اوتوماتيك عباره على بوطون. داكشي صراحه زوين بزاف، وكيف كنقولوا لا غروند كلاس، يعني شي حاجه اللي واعره بزاف. اللي كنظن اننا تكلمنا على من ناحيه ديال هاد الموتوريزاسيون. اكيد اللي عنده شي سؤال مرحبا، ما كاينش المشكل. دابا نتكلموا على لي زوبسيون ديال هاد السياره، اللي اكيد هاد السياره غنيه بلي زوبسيون. اللي نبداو بلي زوبسيون اللي من غادي تطلع غادي تشوفهم في هاد السياره. اول حاجه كتطلع ملي كتشوفها اكيد كتلقى فيها فرانما الكتريك، ما فيهاش داك فرانما العادي اللي كيتهز باليد. كنلقى فيها واحد لاكرون اللي كبير اللي كتفوق الحجم ديالو 8 بوس، واللي كنلقاو فيها كونتور ديجيتال، يعني كونتور عباره على اكرون كونتور ما فيش داك الموريات العاديين اللي كيطلعوا، كيكون ديجيتال اللي صراحه كيعطي واحد لوك زوين في السوقان، وكتقدر تبدل حتى الشكل ديالو الا بغيتي على حساب المزاج ديالك. واللي اكيد في داك الكونتور اولا في داك الكونتور اللي كيكون ديجيتال كتعطيك السياره كاع لي زانفورماسيون عليها سور موتور، يعني
الا طرا فيها شي مشكل كتصيفط لك ميساج تما لا كونسوماسيون، اي حاجه كطيح لك في البال على الموتور ديالها او لا طرا فيها شي مشكل في الفريناج او شي حاجه كتصيفط لك ميساج تما وكتعلمك. اما بالنسبه لي زوبسيون الاخرين اللي حتى هما مهمين بزاف في هذه السياره، كنلقاو في السياره في لا فيرسيون توت اوبسيون كتقدر تقرا البلايك، يعني ان فوا كدوز على شي بلاكه كتقراها الطوموبيل وكتقول لك مثلا هذا الشارع خاصك تمشي فيه ب 60، الا بديتي كتفوت السرعه القانونيه الطوموبيل كتبدا تعلمك وكتقول لك راك درتي مخالفه باش كتحافظ على السلامه ديال الركاب. اما في لي فيرسيون توت اوبسيون كاع راه كنلقاو السياره فيها لاين اسيست، يعني الديسترونيك كيكون فيها القدام الطوموبيل الا فرنا شي واحد قدامها كتقدر تفرني بوحدها، ملي كتكون غادي فيها في الطريق بحال هكا وسهيتي الطوموبيل كتبقى تبراكي بوحدها، الا درتي مع شي فراج كتبقى تدور بوحدها، كتبع غير دوك الخطوطات ديال الطريق وكتبقى تمشي، ويعني الطوموبيل كتقدر تسوق بوحدها. الا درتي لها ريغولاتور دو فيتاس ودرتي ليها اكتيفيتي ليها هاد لو مود ديال لاين اسيست، الطوموبيل كتقدر تسوق بوحدها وتبقى غاده وما كاينش المشكل. ما كيف قلت لكم هاد لوبسيون كتكون غير في لا فيرسيون توت اوبسيون كاع، حيت هادشي راه كنشوفوه غير في الطوموبيلات اللي غاليين بزاف، واللي كنظن ان هذه ارخص سياره كتقدر تشري فيها هاد لي زوبسيون. يمكن هذه ولا غولف 6 هي كان فيها هادشي وكانت صراحه بواحد الثمن اللي زوين ريزونابل. حيت صراحه هاد لي زوبسيون راه شحال هذيك كنا كنشوفوهم غير في الطوموبيلات ديال اكثر من 100 مليون، مؤخرا عاد ولينا كنشوفوهم في هاد الطوموبيلات ديال الطبقه المتوسطه، واللي صراحه هادو دي زوبسيون اللي واعرين بزاف وكيساعدوك بزاف. حتى الا سهيتي مثلا اخر شي واحد قدامك الطوموبيل كتقدر تفرني بوحدها. اللي كيف قلت لكم الطوموبيل فيها فرانما الكتريك، يعني مفيهاش داك فرانما العادي، واللي فيها لي غادار دو بلوي، يعني ان الطوموبيل باش كتصب الشتا كتخدم سبيكلاس بوحدها، وباش كتكون كيكون زعما الظلام كتشعل الضو بوحدها، ما كاينش المشكل. واللي عاد كنلقاو بزاف ديال لي زوبسيون اخرين. لا راه الا جيت نتكلم لكم على لي زوبسيون اللي كاينين في هذه السياره راه ما غاديش نساليو، غير يولي هذا لا فيديو طويل بزاف. اللي نقول لكم غير بالنسبه لي جونط، كاين بزاف ديال الناس ديما ما كنهضرش على لي جونط صراحه، ما كنعطيهمش اهميه، مي نهضروا عليهم وصافي نكتفيو بهذا القدر. اللي بالنسبه لونطري د غام في الثمن، قلت لك الثمن عفوا، فلي جونط ديالها كنلقاو فيهم 17، يعني كيكونوا فيها لي جونط ديال 16. بالنسبه لا دوزيام غام كنلقاو فيها 17 يعني 17. وبالنسبه لا فيرسيون توت اوبسيون كاع اللي كتخرج عندنا هنا في المغرب، حيت اكيد برا كيكونوا دي فيرسيون اخرين واللي كيكونوا زايدين نغزه على هادو اللي عندنا حنا في المغرب. لا فيرسيون توت اوبسيون كاع اللي كتخرج عندنا هنا في المغرب كنلقاو فيها لي جونط ديال 18، اللي نكتفيو بهذا القدر اللي هضرنا فيه على هذه السياره. اللي دابا نتكلموا على الثمن ديالها. اللي واحد الفكره خاصكم تعرفوا، اكيد السياره باش كتكون يلاه دخلت المغرب كيكون الثمن ديالها باقي مرتفع، يعني هذه السياره باش غادا تدوز في المغرب يعني واحد المده راه اكيد الثمن ديالها غادي يزيد يهبط على الثمن اللي عندها دابا. واللي عاد واحد الفكره، الثمن ديال هذه السياره راه ماشي كيكون يعني ثابت، يعني الثمن ديالها راه كيكون كيختلف من وكاله لوكاله، كل وكاله كدير الثمن اللي عجبها، وعاد كاين عاود ماشي الثمن اللي عجبها، يعني كيكون واحد الفرق اللي قليل، ماشي كاين عاوتاني واحد الفرق اللي شاسع. واللي عاد كاينين الوكالات اللي كيكون كتلقاهم دايرين دي بروموسيون، وحدين اللي ما دايرينش دي بروموسيون، فالثمن ديالها راه كيكون متغير من وكاله لوكاله. واللي عاد زيد على هذا الطوموبيل ملي كتكون يلاه خرجت كيكون الثمن ديالها باقي مرتفع، يعني هذه السياره باش غادا تقدم شويه في السوق راه الثمن ديالها غادي يزيد يطيح. المهم غير حاليا كيكون الثمن ديالها طالع حيت يلاه خرجت. دابا نتكلموا على الثمن ديالها. فبالنسبه للثمن ديال لا بروميير غام ديال هذه السياره فكيدير حاليا عندنا هنا في المغرب 24 مليون و5000 درهم تقريبا، مي في بعض الوكالات راه تقدروا تلقاو اكثر وتقدروا تلقاو قل، يعني ماشي شي ثمن اللي ثابت. مي لا دوزيام غام ديالها الثمن ديالها حاليا عندنا هنا في المغرب كيدير 26 مليون او 5000 درهم. يمكن هاد لا فيرسيون الاولى ديال 24 مليون و5000 درهم هي لونطري د غام، يعني هي الخاويه كاع. حاليا راه ما كتكونش بزاف، كتكون قليله دابا في الاغلب. باش كتكون يلاه كتدخل الطوموبيل المغرب كيكونوا كيدخلوا غير لا فيرسيون اللي كتكون متوسطه او لو توت اوبسيون كاع، حيت كتكون غاليه. اما بالنسبه لا بروميير غام ديال هاد السياره الا مشيتو سولتو عليها فالثمن ديالها كيدير 24 مليون و5000 درهم تقريبا. اما بالنسبه للثمن ديال لا دوزيام غام فالثمن ديالها حاليا عندنا هنا في المغرب كدير 26 مليون و5000 درهم. اما بالنسبه للثمن ديال لا تروازيام غام فالثمن ديالها هذيك كيجي فيها لا بواط اوتوماتيك بيان سور، اما الثمن ديالها كيدير 28 مليون و7000 درهم تقريبا.
اما بالنسبه لا فيرسيون الرابعه اللي اكيد حتى هي كتجيب بواط اوتوماتيك، كاع هاد الثلاثه الاخرين كاملين كيجيو بلا بواط اوتوماتيك، اللي الثمن ديالها حاليا عندنا هنا في المغرب كيدير 31 مليون و5000 درهم. اما بالنسبه لا فيرسيون توت اوبسيون كاع اللي كتخرج عندنا هنا في المغرب، اللي هذه اللي نقدروا نقولوا الثمن ديالها غالي نوعا ما، مي راه فيها دي زوبسيون اللي واعرين، اللي كيف ذكرت لكم فيها بزاف ديال لي زوبسيون واعرين. الطوموبيل تقدر تسوق بوحدها، بزاف ديال لي زوبسيون اخرين ما تكلمتش عليهم، حيت هاد لي زوبسيون هما اللي كيغليو السياره بيان سور. اللي الثمن ديالها عندنا هنا في المغرب لا فيرسيون توت اوبسيون كاع كيدير تقريبا 34 مليون و7000 درهم. مي صراحه غير لا فيرسيون ديال 26 مليون فراه الثمن ديالها زوين، واللي حاليا راه تقدروا تلقاو دي بروموسيون في هاد راس العام في بعض من الوكالات، مي راه ما كيكونوش دي بروموسيون في كاع الوكالات، حيت كل وكاله وكدير داكشي اللي كيناسبها. حتى لهنا كنكملوا لا فيديو ديال اليوم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لنا لايك وما تنساوش تشاركوا معنا في لاشين، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.